يا علي، يا نتالي. علي وينك؟ مالك بغرفتك؟ غريبة، علي مو هون، فاضية غرفته. نشوف نتالي، لأنه بدي أروح لعند الجيران ولازم خبرهم إني رايحة ومالي ملاقية حدا. نتالي مو هون، وجوليا برات البيت. بعرف يا أولاد، يا علي، يا نتالي، يا نتالي، لك ليش ما عم تردي أنت وعلي؟ مشغولين؟ ايه علي لعب ينام. طيب حبيباتي، أنا رايحة لعند الجيران. علوقة، أنا رايحة لعند الجيران أشرب قهوة، اقعد العب أنت وأختك ولا تفتحوا الباب لحدا، okay؟ لا تقول حاضر. okay حاضر. حاضر. حاضر ولا ماضر؟ حاضر ماما، حاضر. يلا خليكم عم تلعبوا، أنا 5 دقايق وبيجي، ما بتأخر، okay؟ يلا. okay bye. يلا bye bye، لا تفتحوا الباب لحدا، بزعل منكم ها. يلا bye. اخ منه، طول نهارهم عم يلعبوا سوا لعبة الأونو. خليني اطلع اروح اشرب فنجان قهوة عند الجارة احسن شي. والله شمس الدنيا اليوم، يلا الجو حلو. 7 8 9 10 11 13 14. خلاص. اللون كمان أصفر. Fuzzy cards. لون الجرس. Mom said to not. ما في مشكلة، خلينا نروح نشوف من ال people، نشوف مين. okay يلا bye، يلا نشوف. في دليفري؟ ما في حدا، ماني شايفة حدا، ما في حدا. نفتح الباب، ما في حدا. في حدا، في حدا. شو هي؟ في حدا. اوه هي في حدا. خلينا نفوتها. okay علي، انا احملها من طرف، انت حمل. ايه يلا. okay. اوه ثقيلة كثير. كثير. ثقيلة. ثقيلة. ما أدري why did he push me? okay علي، روح جيب القص. قص. القص. قص. وين؟ القص. القص. البص. هنا القص. okay شكرا علي. خليني افتحها. نفتحها، نفتحها ولا شو؟ Maybe had really big ولا أنا. ما بعرف، نستنى لما مشان تيجي مشان نفتحها ولا شو؟ Let's just open it right now. okay. ولا ايش ماما تخانقنا؟ We will hide them. okay. okay علي، بعرف. يلا نفتحها. شو هذا؟ Mini fridge. mini fridge؟ شو؟ براد صغير؟ شو cool هذا؟ كثير cute. خليني افتحه. I think that's for my bedroom. لا هي لغرفتي انا اكيد. لا هي أنا. هلا فتحناه. اوه. علي. We don't need this. Is the other part? wow شو هذا؟ Let's see. خليني افتحه. wow شو cute، حلو لونه. Let's try opening it. Oh, let's open it. في كل هذا؟ شو هذا؟ Maybe look. هذا براد صغير cute. هي اكيد لغرفتي انا اكيد. لا. This is green for Ali. انا احب الاخضر كمان. علي تعال نشوف كيف نشغله عشان Let's عشان just عشان put شو it اسمه. in, let's just put it in my room. علي شغله من الاول. ناتالي خلينا نحط في بقلبه أكلات كتير طيبة، أو خديني على السوبر ماركت لحتى نشتري الأكلات. خليني احطها بالكهرباء هون. نفتحه شوف. حبيتها كثير. اشتغل وهلا اشتغل. خليني اشكره مشان يبرد كثير، وانا راح اخذ علي على ال corner shop مشان نروح نشتري اكلات طيبه مشان تعجبنا. Someone help me. يلا نتالي تعي ساعديني، أنا عم ضب الوسخات يلي بالأرض مشان وقت اللي تجي ماما ما تحس علينا إنه رحنا فتحنا علبة جديدة. okay، شو رح نساوي مع هذا؟ خليه ما يضبون، بس انت شوفي. ايه، mini fridge كثير يلا. حلوة. هذا كثير حلوة، كثير كثير حلوة. okay، انا كثير متحمسه مشان احط كل الاكلات طيبه من هذا البراد بسيط. وهلا وصلنا على السوبر ماركت، وأنا ونتالي قررنا إنه نشتري كل الأغراض الصغيرة، يعني ما نشتري أغراض كبيرة لأنه البراد كتير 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 صغير. يعني لازم ناخد بدل هدول العلب الكبيرة، لازم ناخد شغلات فينا نحطها بالبراد، مثل الشوكولاية اللي بتدوب، بس فينا هي نفتحها ونحطها للعلبة جواتها كمان، يعني يمكن يسع هالبراد. صحيح هو كتير صغير، بس شوفوا guys قديش رح نشتري كتير أكلات طيبة وشوكولا وعصير، وراح يسعوا كلياتهم. ايه نتالي، خدي كل هدول يلا، وهي كمان خدي لي منها اخر وحده، كمان وحده من هديك الطويله الشوكولا انا بحبها. يلا، وخليني اخذ من هدول التنتين الجيلي يلي بيطقوا بقلب التم. guys هلا بدي فرجيكم شلون حيطقوا. I'm very excited to put these in there. نروح بسرعة مشان يكون هلا برد البراد هلا. يلا نروح. يلا. يلا علي، يلا. راح نحط الأكلات بالبراد. شو بارد، شو بارد، شو بارد. حط هي هون. هلا أنا. ايه، خلينا نطلع اغراض من الشنطاية مشان هذا، مشان نحطهم جوا. okay، شو عنا هون؟ عنا نوتيلا be ready. Oh yeah. لا. عنا lemonade علي، شو اسمه، عنا هي الرياحة، كمان عنا كندر كارز، عنا جالكسي، كندر شوكليت، ميلكي بار، هدول جيلي، gummy بيتزا، عنا تلتين، عنا واحدة ثانية كارد، كندر كارز. يعني شو، روح سكر البراد. okay، لا انا راح افتح هدول، هاي النوتيلا be ready. Wow. It looks so yummy. البراد كتير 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 صغير، ما فينا نحط كل هيك جواته، لازم نطلعهم اول شي بعدين فينا نحطهم. بعدين رح اطالع من هدول، شو اسمه، الشوكولاته من هدول عشان نحطهم كمان بالبراد. The fridge is so small and this looks so yummy. Look. Stop it. تعبت مشان كتير شوب، صح علي؟ يلا نحطهم بالبراد، يلا. Also شو نحط اول شي؟ رح نحط، ناخذ هدول نحطهم. First. يلا، شو حطيت جواته علي؟ شو احنا اخذنا هدول، رح نحط I هدول really هون. want this. I really want this. okay. I really want this. ايه، بعد شوي. This looks like mango. This is mango. علي، بدك تاكل هي؟ ولا نحط؟ Yeah. But it's already cold. Let me see if this fits. Yeah, it does. اوه، تعالي تعالي. Okay. Oh my god, this doesn't fit. This literally doesn't fit. استنى شوي علي، استنى شوي. Guys، انا برأيي طالع كل هدول ونحطهم هون. كتير حلوة. Should I help you? okay. We got one and two. Oh. ما في space، في space. ما يفوتوا كلياتهم. خلينا نحط space. شوي من هدول هون، هدول اثنتين هون، بعدين نحط Oh نحط my هي. God, that's amazing. هي وهي وهي. It's, هدول اثنتين جوا. It looks so good. وبعدين نحط هدول. This looks so tasty. هيك ايه. وبعدين شو نسوي هلا؟ okay علي، فينا نحط هيك هيك هدول. Okay, quickly, علي quickly. خلص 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 علي خلص. Quickly. عم يدوبوا، عم يدوبوا، يدوبوا علي، خلص علي. شوي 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 شوي. بعدين فينا نحط هدول هي هون. هي وين عم نحطها؟ كيف عم نحطها؟ فينا نسوي هيك؟ ايه هيك هون. بعدين هيك هون. Yay سويناها. Yes yay. لازم Let's just jump on the trampoline. كذا نروح عند على الترامبولين. قبل ما نروح ننط على الترامبولين، يلا ناخذ البراد تبعنا صغير ونحطه برا. Okay. يلا استنى شوي. Off, off. Okay هلا فينا نحمله مثل ما بدنا، هيك فينا. يلا Leave it over here. نقعد هون. Yeah. Leave it over here. اول شيء علي رح نروح ننطط نطفت. They are so cute. يلا نروح نطفت اول شيء، بعدين فينا ناكل. I have a pillow. Ah! No, I don't have a pillow. Yay! A pillow. Jump on the pillow. Natalie, let's jump on the pillow. Natalie, can we jump on the pillow? علي انا كثير عطشت، يلا نروح نشرب. Okay, let's get some. نروح نشرب كولا تبعنا. أنا بدي كولا تبعي صراحة. Wow. No paper face. طلع هدول. I want a snack. شو بدك انت؟ I want a snack. I want a snack, I said. Okay شو بدك انت؟ I want a snack. Actually, can I have my can I have my? Okay طالع كلياتهم. So I find mine. كتير باردة. Watch out, guys. كتير yummy. خليني ادوق اخذ واحدة شوكولاتة. هيك كتير طيبة ناتالي, you should have one. راح اخذ هيك Kinder Cards. Where do I put this? I'll put this in the bin. اوه حبيتها كثير. خليني ادوق هيك Kinder Cards نشوف. One Kinder Card. اوه عندك واحدة هون جوا. Oh yeah. بس بدك هون. خليني ادوقها. كتير طيبة. طيبة. Wow. خليني ادوق العصير تبعي. شو بارد. Can you open this one, actually? Okay. شو بارد وحلو. شو حلو. خليني ادوق هي. شو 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 حلوة. Let me try one. شو طيبة. كتير طيبة؟ Okay. كتير طيبة. You want pizza? بدك بيتزا جوات هي؟ Okay طلع لك اياها. You want some as well? لا شكرا، ما بحبها انا كثير. افتح لك اياها. You never tried it yesterday. هي شكلها كتير طيبة. طيبة. okay علي، رح نساوي حاجة ورا مقص عشان نشوف مين رح ياخذ البراد. No, three rounds. Three rounds. okay، one round. okay، ورقة مقص. علي انت رح تاخذها. هلا انت فزت، رح تاخذها على غرفتك. بدك تاخذها على غرفتك علي؟ إيه. ثقيلة ولا لا؟ لا. آخ ما أحلى هالبراد، ماني مصدق رح أحط بغرفتي براد صغير وفي كل الأكلات اللي أنا بحبهم. آخ مبين عليه تقيل شوي هالبراد، بس بحسن أحمله بإيد وحدة. لازمنا الشاحن مشان يبرد. هلأ بنادي لنتالي، يا نتالي يا نتالي جيب الشاحن. اي والله يا guys شوفوا ما أحلاه، ماني مصدق هذا حلم حياتي يكون شي في جوات غرفتي هيك براد. يا الله. يلا رح احط لك اياها جوا. Can you move علي؟ Go sit over there. علي هلا صار عندك براد بغرفتك. شو حلو. What's inside? What's inside? What's inside? I want something to eat. okay bye علي، رح روح. bye. هلا خليني اطلع وارتاح شوي بتختي، وانا مبسوط انه عندي براد. Inside my bedroom. Yay! Yay! يعني هلا بدا ما ارتحت شوي، بعدين بحس حالي اي والله نشفت تمي، خليني انزل واتسلالي شوي بشي بسكوتة. يلا يا علي افتح البراد اللي عندك وكلك شي لقمة. اي والله لانه الواحد ايام بجوع وبيشتهي ياكله شي سناك او شي شوكولا يبرد على قلبه. ما اطيبها، يا سلام ما اطيب هالكيت كات، ومو دايبة guys لانها باردة من البراد. That's really. Oh! Wow. يلا يا علي ضب الشوكولا الباقية وخليني أقوم وأقعد على ال desk تبعي وأكتب شوي وأرسم، لأنه ماما قالت لي لازم الواحد يعمل كتير شغلات باليوم، منه أكتب وأدرس وأتعلم وكمان أرتاح وكمان أكل أكلاتي. خليني أرسم بهي الرسمة وشخبط عليها شوي وبعدين شوف حالي، يمكن جوع بعد شوي ما بعرف. والله صاروا عصافير بطني يزقزقوا. يا سلام نسيان انه انا عندي براد. خليني افتح البراد، يا عيني بيجيب لي نسمات هوائية لطيفة وباردة. بفتح الشوكولا، يا عيني ما اطيب هالشوكولا. هذا حلم حياتي كان guys، واليوم تحقق اني احط براد صغير بغرفتي، لانه غرفتي مو ناقصها غير نقرشة، وماما قالت لي اذا بتاكل بغرفتك بيجي صراصير، لانه لازم الاكل دايما ينحط بالبراد، وهي صار عندي براد. إيه لكان الحمد لله يا رب، الحمد لله صار عندي براد. يا الله شو مبسوط. لك الشوكولا ما في أطيب منها، ما أطيبها. يا ولاد وينكم يا ماما؟ لك شو هذا؟ ليش هيك الكراكيب بالارض الكراتين؟ يي لك ايش البراد الجديد؟ طلبت براد لمكياجاتي لانه مسافرين على فرنسا، بس يا ترى مين فاتحه؟ يا نتالي وعلي، اجى البراد تبعي؟ سمعان صوت ماما، يي اجت امي. خليني ابلع هالشوكولا بسرعة، بس وين بدي احط البراد؟ يا ويلي هلا امي بتقول من وين جبتوا هذا البراد؟ خليني رجعه لمكانه ولا خبيه؟ والله فيني خبيه. شلون بدي خبيك يا برادي الصغير؟ شلون شلون شلون؟ يحيى الذكاء علي، روح جيب كنزة من كنزاتك المحطوطين هنيك. هي وحدة لقيتها، وراح أغطي البراد، ولا من شاف ولا من دري. أكيد أكيد كمان نتالي ما راح تحكي ولا راح تقول ولا كلمة من وين إجانا هذا البراد، لأنه نتالي خسرت التحدي وما طلع البراد بغرفتها. so أنا كمان لازم خبيه وأمي ما تعرف فيه. ليش ما عم يردوا؟ نتالي وعلي، والله شي بيحط العقل بالكف. يا نتالي يا علي يا ماما، إيش البراد تبعي؟ شفتوا لي اياه؟ نتولي نتالي، ماما شفتي البراد؟ شو براد؟ اي براد؟ لك انا طالبه براد جديد، شفته وصل؟ لا ما شفته. شلون ما شفتي؟ اكيد علي. علي؟ لا. شلونك يا ماما؟ شفتي لي شي البراد تبعي؟ لا، هالناتالي she's lying to you. Are you lying؟ شو القصة؟ Fast. أنا شارية براد، دقيقة، أنا شارية براد لحط فيه ال make up تبعي لأنه مسافرين. شفتوا شي براد صغير؟ I think Natalie. نتالي شافته؟ Yeah, she was lying. She opened it. وهي فتحته؟ And I saw it. أنت شفته؟ إيه. طيب وهذا شو يا أمي اللي بتختها بغرفتها؟ Nothing. هذا النصيب. لك شو هاي؟ لك مخبيه كمان منك مأواك. حبيته؟ شوفي. شوف شوفي جواته. لك هذا جايبته لمكياجاتي. شوفوا شوفوا عم يغريني، عم يقول لي خدي هي لإلك وخلصت القصة، مشان اترك لك البراد. حبيته خلي لك البراد بغرفتك، بدك اياه تكرم عينك ولا خلي لك اياه، خلص ما راح احط فيه مكياجاتي. تكرم عينك. كم علوشة عندي، بس ما عاد بصير تاكل كثير سكر وحلويات. ايه.